السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. في هذا الموضوع صدقا موضوع ثقافة السلامة وثقافة الوعي وطريقة عمل وأداء العامل لعمله بطريقة سليمة وآمنة مهم جدا، ولكن للأسف الشديد وبصراحة مطلقة ثقافة السلامة في مجتمعاتنا لا زالت دون الحد والمستوى المطلوب. فالكثير يعتقد بأن السلامة والصحة المهنية وللأسف هي ارتداء معدات الحماية الشخصية من هلمت، خوذة ونظارة وحذاء سلامة وهكذا، والكثير غير ملتزم بتعليمات السلامة، إما عن جهل وإما عن عدم اقتناع بأن هذه الإجراءات وهذه الحلول قد توفر له الحماية والأمان في عمله. هنا يستحضرني حكمة ومقولة قرأتها قبل 15 أو 20 سنة، حكمة إنجليزية تقول: You can take the horse to the river but you cannot push him to drink the water. معنى هذه الحكمة أو هذه المقولة أنك تستطيع أن تسحب وتربط الحصان وتجره إلى النهر، ولكن لن تستطيع إجباره على شرب الماء. وهذا حال الموظف أو العامل. ولكن اسمحوا لي ومعاذ الله أن أشبه الإنسان بالحيوان، ولكن الفكرة التي نريدها أن هذا العامل قد يلتزم أثناء وجود ومراقبة مسؤولي السلامة، ولكن أثناء عدم تواجدهم فإنه لن يلتزم لأنه غير مقتنع. لذا كان لابد أن يكون هناك إجراءات وحلول لرفع مستوى وعي وثقافة السلام لدى العمال من خلال التدريب النظري والعملي. أضف إلى ذلك أمر في غاية الأهمية، وهو تفعيل مبدأ الثواب والعقاب في مواقع العمل، في المؤسسات، في المصانع، لأنه يعني يحمل نتائج جدا إيجابية وجدا طيبة. أيضا هنا تستحضرني قصة للعالم الفرنسي إن ما خانتني الذاكرة يدعى بافلوف. هذا العالم قام أو فعل موضوع أو قانون التعزيز والإثابة في علم النفس، عندما أحضر قرد وطلب منه تأدية بعض الحركات، وعند تأدية القرد الحركي كان يكافئه بقطعة من الموز، وهكذا حتى وصل القرد إلى مرحلة متقدمة بالتدريب وتنفيذ الحركات المطلوبة منه بطريقة جيدة وممتازة. المقصود هنا أن موضوع التدريب والتوعية مهم والعقاب مهم، ولكن الثواب أهم. فيمكن استخدام أسلوب الجوائز الشهرية، أسلوب طرح الشهادات appreciation letter، ممكن جوائز نقدية رمزية، ممكن تصوير العامل أثناء استلامه للجائزة ووضع الصور على HSE board أو لوحات الإعلانات في مواقع العمل المختلفة، تفعيل موضوع العامل أو الموظف المتميز. كل هذه الأمور صدقا لها دور كبير في رفع وعي وثقافة السلام لدى العامل وإقناعه في الالتزام بتشريعات وتعليمات السلامة والصحة المهنية، وبالتالي ضمان أن يتم عمله بطريقة آمنة وإبعاد الحوادث والإصابات التي قد تصيبه لا قدر الله. أضف إلى ذلك أننا ومن خلال النظر والتدقيق في عدد الحوادث والإصابات في المواقع، في المشاريع، في المصانع، ومعدلات المرض وأيام التغيب للموظفين، نستطيع أن نحدد ونقيم صدقا مستوى ثقافة العمال أو الموظفين في أي شركة أو أي مؤسسة. بيئة العمل، والمقصود ببيئة العمل
تعرف بيئة العمل على أنها كل ما هو موجود بوجود العامل أثناء القيام بأعماله، بما فيها الهواء والماء والتربة، العناصر الأساسية في البيئة، والمواد والأدوات والأجهزة. لذا فإنه من المفروض في أي برنامج من برامج السلامة والصحة المهنية الاهتمام بدراسة هذه الأمور وهذه العوامل، لأنها تؤثر على الإنسان بشكل مباشر. هذه العوامل قد تكون عوامل فيزيائية على سبيل المثال كالضوضاء أو الضجيج، الحرارة المرتفعة، الحرارة المنخفضة، الضوء، الإشعاعات، الفيبريشن، الضغط الجوي، الكهرباء. عوامل قد تكون كيميائية عبارة عن المواد العضوية وغير العضوية، الأبخرة، الغازات، المواد الكيميائية والغبار بأنواعه. العوامل البيولوجية ومنها البكتيريا والفيروسات والفطريات والطفيليات والكائنات الحية بشكل عام. عوامل ميكانيكية كالأسطح المنزلقة والأجزاء المتحركة في الآلات، الحواف الحادة، آليات، الهيفي اكيوبمنت، المركبات الصغيرة، الأوناش، الروافع. العوامل الاجتماعية والنفسية، فالعلاقات الاجتماعية الجيدة التي تربط بين العاملين تساعد في التقليل من هذه الإصابات. يعني نستطيع القول بأن بيئة العمل كل ما يحيط العامل أثناء تأديته لعمل معين من مخاطر تتعلق بالمواد والعدد المستخدمة، البيئة بعناصرها الثلاث، الهواء والماء والتربة. وكما أسلفنا هناك عدة عوامل تؤثر في البيئة، فيزيائية وكيميائية وبيولوجية إلى غيرها. موضوع العلاقات أو العوامل الاجتماعية والنفسية صدقا هو يعني أمر مهم بين العمال، يساعد في التقليل من الحوادث والإصابات من خلال عملهم بطريقة جماعية، الاستراحات الجماعية والإجازات الدورية، الإشراف والمراقبة المبنية على التعامل الجيد المحترم بعيدا عن الترهيب والتخويف، والعلاقات المتوترة المبنية على الصراعات المنافسة التي حتما ستؤدي إلى العديد من الحوادث والإصابات بين العمال. الصحة health والسلام. ما المقصود بالصحة وما المقصود بالسلام؟ الصحة حماية أجساد وعقول الناس من المرض الناتج عن المواد والعمليات أو الإجراءات المستخدمة في مكان العمل، أو هي انعدام المرض أو عدم اعتلال الصحة، ويقصد بها حماية الموارد البشرية من الأمراض الجسدية والنفسية المحتمل إصابتها بها في مكان العمل، والتي يكون سببها إما المناخ المادي العام أو الفرد أو طبيعة العمل. وهذه الأمراض لا تحدث فورا وإنما مع مرور الزمن، حيث تتم الإصابة بها نتيجة التعرض المستمر لمسبباتها، وهذا يعني أن حدوثها ليس آنيا إنما تحدث بشكل تراكم. بمعنى آخر نستطيع أن نعرف الصحة بأنها غياب المرض عن الإنسان. ولكن السؤال الذي يطرح في هذا الموضوع حماية أجساد وعقول الناس. حماية أجساد الناس نوعا ما واضحة بالنسبة لنا، ولكن ما المقصود بعقول الناس؟ وكيف للصحة أن تحمي عقول الناس؟ للإجابة على هذا السؤال يجب أن نعرف أولا أن هناك العديد من المواد الكيماوية التي تستخدم في مواقع العمل المختلفة، في المصانع، في الشركات، في المؤسسات وغيرها من بيئات العمل، لها تأثيرات قوية على عقول الناس وتسبب أمراض مثل الجنون عند التعامل مع مادة الرصاص، بالإضافة إلى التسمم المعدني، فقدان الذاكرة، التخلف العقلي. مثال آخر، مادة الزئبق والتعامل معها تؤثر على الإنسان وتسبب له تسمم الكليتين، الجهاز العصبي القلبي والجهاز العصبي المركزي والعصب أو القلب والأوعية الدموية. الكثير من هذه المواد التي نستخدمها
لابد أن نرى آثار على صحة الإنسان مباشرة، ولكن بعض هذه الأمراض قد تحتاج إلى سنوات طويلة حتى تظهر، وآثارها تظهر على الإنسان. على سبيل المثال، من يقوم بأعمال الويلدنج في المشاريع والمصانع، هذا الشخص أثناء عمله بشكل يومي يستنشق كميات كبيرة من الأبخرة والغازات أثناء عمله في أعمال الحام، لا تظهر أي مؤثرات أو آثار جانبية على صحته، ولكن بعد فترة من الزمن قد تصل إلى 10 أو 15 سنة سوف تظهر هذه الآثار على صحته وعلى رئته وعلى كل جوانب وأعضاء جسمه. مثال آخر، من يقوم بالعمل في بيئات عمل ذات مستويات ضجيج عالي، هذا الشخص يوميا يتعرض إلى أصوات مرتفعة تؤثر على الأذن. بداية سوف يشعر بفقدان السمع لفترات بسيطة أو متقطعة، ولكن بعد فترة من الزمن قد يشعر أو قد يصاب بمرض الصمم. موضوع السلامة والمقصود بالسلامة، السلامة هي غياب خطر الأذى البدني والنفسي عن الفرد وعن المواد والمعدات والأذى للبيئة بعناصرها الثلاث: الهواء والماء والتربة. إذا قمنا بعمل مقارنة ما بين الصحة والسلامة، نستطيع أن نلخص قولنا بأن الصحة هي غياب المرض، والسلامة هي غياب الإصابات والحوادث عن الإنسان. ننتقل الآن إلى أسس ووسائل تطبيق السلامة والصحة المهنية. صدقا هناك العديد من الأسس والطرق والوسائل التي من خلالها نستطيع تطبيق إجراءات وتعليمات السلامة والصحة المهنية. ذكرنا هنا القليل منها للعلم لا للحصر. على سبيل المثال، التوعية والتثقيف. التوعية والتثقيف ورفع مستوى ثقافة السلامة لدى العمال والموظفين، ولدينا العديد من الطرق للقيام بذلك، من خلال النشرات والكراسات التعليمية، من خلال الأفلام السينمائية واستخدام الوسائل السمعية والبصرية، إقامة المعارض الخاصة بالسلامة والصحة المهنية، إقامة الندوات وعقد المؤتمرات الخاصة، كلها تساهم في توعية وتثقيف ورفع مستوى ثقافة ووعي العامل أو الموظف في الشركة أو المصنع. موضوع التشريعات الوطنية أمر مهم، فمن خلال التشريعات والقوانين تنظم الأمور وتنظم المسؤوليات والواجبات وترسم خط سير لعمليات الأعمال بطريقة آمنة وسليمة، يتضمن ذلك الإجراءات والأساليب والمواد والعدد التي يجب أن توفرها ضمن مواصفات ومقاييس آمنة بهدف منع الحوادث والإصابات. التخطيط العلمي، والذي يهدف إلى تحديد المشاكل والضروريات التي يحتاجها المجتمع الصناعي ثم وضع الحلول السليمة لها. يعني التخطيط هو أول إجراء من إجراءات المنهج العلمي، والتخطيط بمعناه البسيط هو تصور مسبق للأحداث والسيناريوهات التي قد تحدث في المستقبل أثناء تأدية العمل، سواء بالنسبة للعامل، بالنسبة للمواد، العدد المستخدمة. لذلك لابد من عمل تخطيط مسبق للأدوات التي سوف تستخدم، العمال الذين سوف يستخدمون، العمل الذي سوف يتم إنجازه، مكان العمل، المواد المستخدمة ومخاطرها وغيرها من الأمور. موضوع التدريب مهم جدا أيضا، وهو وسيلة من الوسائل المهمة في تطبيق السلامة والصحة المهنية.
لدينا العديد من الطرق لتدريب العامل. ممكن تدريبه على تنفيذ وتأدية العمل بطريقة سليمة وآمنة بعيدة عن المخاطر. تدريبه وتعريفه بالمخاطر التي قد تترتب على عمله وكيفية تجنبها. تدريبه على استخدام معدات الحماية الشخصية، طريقة استخدامها بالشكل الصحيح وكيفية تخزينها والمحافظة عليها. تدريبه وتوعيته بأهمية التقيد بكافة إجراءات وتعليمات السلامة والصحة المهنية وغيرها من الأمور التي ترفع من مستواه وترفع من وعيه وتنفيذه للأعمال المطلوبة منه بطريقة سليمة. نقطة أخرى ووسيلة من الوسائل الأخرى توفير مراكز الإحصاء والمعلومات. يعني مراكز الإحصاء والمعلومات هي مراكز وأماكن تتوفر فيها معلومات كاملة عن الحوادث، أسبابها وكيفية حدوثها وطرق منعها وتكرارها، حيث يتم بواسطتها معرفة وتشخيص وتحليل هذه الإصابات بطريقة منطقية وبطريقة علمية يستفاد منها في كوسيلة من وسائل تطبيق السلامة والصحة المهنية. التفتيش والمراقبة وسيلة وطريقة مهمة أيضا من وسائل تطبيق السلامة والصحة المهنية. يعني هذا الإجراء يعتبر من الإجراءات المهمة، من خلاله يتم مراقبة تطبيق القوانين، تطبيق التعليمات، التشريعات الوطنية وغيرها من ما يخص السلامة والصحة المهنية. ولكن من هم المعنيين في هذا الموضوع؟ صدقا الموضوع يحتاج إلى عنصرين مهمين. العنصر الأول أو الجهة اللي هم المعنيين بأمور التفتيش من قبل الجهات الحكومية والرقابية، وداخليا من خلال لجان السلامة والصحة المهنية الموجودة في مواقع العمل وموظفي السلامة والصحة المهنية. الفحص الطبي كمان أسلوب وأساس من الأسس المستخدمة، حيث يتم هذا الفحص للتأكد من صحة وجاهزية العامل جسميا وصحيا حتى يتمكن من ممارسة عمله بطريقة آمنة وبطريقة سليمة. مراعاة الظروف النفسية والاجتماعية للعاملين ودراسة هذه الظروف أيضا من الأسس المهمة. التعليم المقصود به هنا عقد الدورات من فترة إلى أخرى والبحث في عدة مواضيع حول السلامة وطرق منع الحوادث. تشجيع العاملين على اتباع العادات الحميدة من خلال ممارسة شروط السلامة في العمل. تفعيل نظام الثواب والعقاب، تفعيل نظام الحوافز، تفعيل موضوع السيفتي ابريشيشن لتر، شهادات الشكر، الجوائز النقدية، الجوائز الرمزية، تصوير العامل أثناء استلامه للجائزة، ووضع هذه الصور على لوحة الإعلانات أو HSE بورد في موقع العمل. هذه كلها أمور تساهم وترفع من الموتيفيشن أو الدافعية للعامل وتدفعه إلى الالتزام بالسلامة والصحة المهنية. موضوع لافتات التحذير والسيفتي ساينز أمر مهم وأمر جدا رائع ويستخدم من ضمن الأسس والوسائل المهمة في تطبيق إجراءات السلامة والصحة المهنية. واللافتات هنا يعني تخاطب جميع الفئات والمستويات الثقافية الموجودة في المصنع أو في الشركة أو في المؤسسة. هناك أميين لا يقرأوا ولا يكتبوا، فبالتالي موضوع الكتابة لن ينفعهم. موضوع الكتابة مش رايحين يستفيدوا منه، ولكن الصورة يعني واضحة وقد يستوعب العامل الأمي ما هو موجود بالصورة، وبالتالي يستفيد من هذه الإشارات الخاصة بالسلام.
إعداد سياسة السلامة الخاصة بالشركة. وهنا يعني الموضوع ينقسم إلى قسمين، في عندنا السيفتي بوليسي وفي الانفايرمنتال بوليسي، يعني السلامة، سياسة السلامة وسياسة البيئة. موضوع السياسات صدقا مهم جدا، لأنها عبارة عن اعتراف صريح وواضح من الشركة أو المؤسسة بالأهداف والإجراءات وما تنوي الشركة تحقيقه لمنع الحوادث والإصابات والمحافظة على البيئة بعناصرها الثلاث: الهواء والماء والتربة. وصلنا الآن إلى أسباب الحفاظ على مستويات جيدة للسلامة والصحة المهنية. 3 أسباب رئيسية هي التي استدعت أن يكون هناك نظام ومستوى جيد للسلامة والصحة المهنية: legal, moral وإيكونوميك. أسباب أخلاقية، وأسباب اجتماعية، وأسباب اقتصادية أو ذات الطابع المادي. الكل يعلم أن الحوادث والإصابات ينتج عنها الكثير من الآلام والمعاناة، لذا نحتاج للحد من هذه الإصابات والحوادث واعتلال الصحة، فهو سبب أخلاقي نوعا ما. السبب الاجتماعي، وهو شرط قانوني وجنائي ومدني ينظم حقوق العامل وحقوق الموظف وحقوق الشركة، من خلال قيام صاحب العمل بتوفير مكان آمن للعمل، توفير معدات ومواد آمنة، نظام لتنفيذ العمل بطريقة آمنة ونظام جيد، توفير عمال أكفاء من خلال توفير مستوى جيد من التدريب والتعليم والإشراف. الأسباب الاقتصادية والتي تحمل الطابع المادي، هذه الأسباب تتضمن نوعين من التكاليف: المباشرة والغير مباشرة، التي تترتب على حدوث الحوادث والإصابات في المنظمة أو المؤسسة. ما هي هذه التكاليف؟ التكاليف المباشرة للحوادث والإصابات: عندنا الغرامات في المحاكم الجنائية، قد يكون هناك غرامات تترتب على صاحب العمل صاحب الشركة نتيجة عدم التزامه بالحفاظ على مستويات جيدة من السلامة والصحة المهنية. التعويض المستحق للضحية، والذي من المرجح أن يفي بها غطاء التأمين. قد يتعرض العامل إلى الإصابة، قد يتعرض العامل إلى العجز الجزئي، قد يتعرض إلى العجز الكلي، قد يتعرض إلى الوفاة، وبالتالي فإن صاحب العمل ملزم بتعويض هذا الشخص. موضوع الإسعافات الأولية التي سوف يتحمل نفقاتها ومصاريفها صاحب العمل. أجر العمال المصابين، سوف يتكلف صاحب العمل بصرف رواتب لهذا العمال أو لهؤلاء الموظفين بنسبة معينة. إصلاح الممتلكات المتضررة أو استبدالها، المنتج المفقود أو التالف. نعم، قد يترتب على الإصابة أن يحدث دمج وتلف في الممتلكات، دمج وتلف في المعدات والماكينات الصناعية، بالإضافة إلى إصابة العامل. الأمر اللي يترتب على صاحب الشركة أن يصرف ويستبدل ويحضر عدد جديدة ومواد جديدة للعمل فيها مرة أخرى. وقت الإنتاج المفقود في أثناء التعامل مع الإصابة، وهنا يعني الموضوع صدقا مهم جدا، لأنه راح يصير في عنا لوست تايم. لوست تايم بمعنى وقت ضائع أثناء حدوث الإصابة. كما هو معروف، عندما يحدث إصابة العمال والموظفين الذين يكونون حول هذا الشخص سيتوقفوا عن العمل، والكل سيساهم، والكل سوف يكتشف، والكل سوف يسأل ماذا حدث وماذا. هذا الوقت الضائع للعمال من 10 دقائق أو 5 دقائق، عندما يكون عددهم 10 أو 20 فأصبح عندي وقت جيد. هذا الوقت كان الأفضل أن يستثمر في الإنتاج وفي العمل.
هذا الوقت ضاع على صاحب العمل، فهو من التكاليف المباشرة. العمل الإضافي للتعويض عن الوقت الضائع. الآن حصلت الإصابة، تغيب الشخص المصاب عن العمل، صاحب العمل ملزم بعقود وملزم بتسليم اوردرات او تسليم منتج معين في وقت معين. الآن أصبح هناك عجز في الوقت، فبالتالي سوف يلجأ صاحب العمل للطلب من العمال الآخرين أو الموظفين الآخرين بالعمل عمل إضافي حتى يغطي الوقت الذي ضاع عليه، وبالتالي قلت كميات المواد المنتجة. التكاليف المرتبطة بإعادة تأهيل العامل المصاب وعودته إلى العمل. نعم، العامل عندما يعود إلى العمل لن يعود بنفس المستوى وبنفس الكفاءة التي كان بها قبل الحادث، وبالتالي يحتاج إلى مزيد من التدريب ومزيد من التأهيل، وبالتالي سوف يتكلف صاحب العمل هذه الأمور. إذن التكاليف المباشرة للحوادث والإصابات هي التكاليف القابلة للقياس والناشئة مباشرة من وقوع الحادث. كما أسلفنا، التعويض المستحق للضحية، الغرامات في المحاكم الجنائية وقت الإنتاج، إصلاح الممتلكات، أجر العمال المصابين، الإسعافات الأولية، والتكاليف المرتبطة بإعادة التأهيل. التكاليف الغير مباشرة، التكاليف الغير مباشرة للحوادث والإصابات. تحدثنا في التكاليف المباشرة التي تظهر في نفس الوقت وفي نفس الساعة من حدوث الإصابة. الآن هناك تكاليف غير مباشرة، هذه التكاليف التي تنشأ بشكل غير مباشر نتيجة للحادث، وغالبا ما يصعب تحديد التكاليف غير مباشرة بدقة، وربما يكون من الصعب التعرف عليها، وفي ظروف معينة قد تكون مرتفعة للغاية. نعم، تكاليف الغير مباشرة هي تكاليف غير مرئية، غير واضحة ماذا سيحدث أو ماذا سيترتب مستقبلا على هذه الحادثة أو هذه الإصابة. من ضمن هذه التكاليف تفعيل الشروط الجزائية لعدم الوفاء بمواعيد التسليم. ماذا يعني هذا الموضوع؟ هذا الموضوع يعني أن المصنع الذي يعمل فيه هذا العامل وإدارة المصنع قد تكون لديها عقود تسليم لمنتج معين. على سبيل المثال مصنع من المواد الملابس، خلينا نقول مصنع ملابس. هذا المصنع ملابس ينتج قطع من الملابس مهما كان نوعها، يلتزم أو تم عقد أو كتابة عقد بينه وبين آخرين إنه كل شهر يسلمهم 1000 قطعة أو 2000 قطعة من هذه المواد. الآن لم يستطيع هذا الشخص أو هذه الإدارة أو هذا المصنع الوفاء بالتزامات الكميات هاي في نهاية الشهر نتيجة الحوادث، فبالتالي سوف تتعرض الشركة للشرط الجزائي الموجود في العقد، وبالتالي هي خسارة. فقدان حسن نية العملاء بعد التأخير في إنتاج وإنجاز الطلبات. نعم، العملاء اللي بيتعاملوا مع هذا المصنع لما يجدوا انه ما في التزام من هذا المصنع انه يورد لكل شهر 1000 قطعة او 2000 قطعة حسب العقد المبرم بيننا، فبالتالي صار في عدم مصداقية، وبالتالي هناك يعني بعض الشركات او بعض العملاء قد يعني يتوقفوا عن التعامل مع هذا المصنع. صعوبات عامة في توظيف واستبقاء الموظفين كنتيجة غير مباشرة للحادث. نعم، الآن الحوادث اللي بتصير والإصابات اللي بتصير في هذا المصنع، العمال والموظفين لما بيشوفوا انه عدم اهتمام، عدم لا مبالاة، الإدارة لا تهتم بالموظف ولا بسلامة الموظف، فبالتالي هذول العمال راح يتركوا العمل. حتى الناس اللي بتيجي تتوظف في هذه الشركة أو في هذا المصنع سوف يسألوا هذا المصنع كويس بيهتم بالناس، راح يطلع سمعة سيئة وما حدا راح يشتغل في هذا المصنع.
تكلفة توظيف وتدريب عمال أو عمالة مؤقتة أو بديلة. نعم، لأنه أنا صار في عندي عجز في عدد العمالة، فبالتالي أنا بحاجة إلى توظيف عمال جدد وتدريبهم من جديد حتى أغطي العجز والنقص اللي صار عندي. تكلفة الإجراءات العلاجية بعد إجراء التحقيق، على سبيل المثال تغيير عملية ما أو إدخال مزيد من تدابير الرقابة. نعم، الآن صار في عندي حادث أو إصابة، الإصابة سوف يترتب عليها تكاليف علاج، سوف يترتب عليها إجراءات في التحقيق، نبحث في تحقيق في سبب الإصابة، ماذا حدث بالضبط، ما هي الإجراءات التي تمت، ما هي نقاط الضعف، ما هي نقاط القوة. هذا الموضوع قد يستدعي تغيير طريقة أداء العمل، قد يحتاج إلى تدابير رقابية جديدة، مواد جديدة، معدات جديدة، وهي تكلفة غير مباشرة للحوادث والإصابات. موضوع فقدان الروح المعنوية للموظفين الذي يؤثر على الجودة والإنتاجية والكفاءة. نعم، وهي نقطة مهمة جدا من التكاليف غير المباشرة. الناس أو العمال أو الموظفين عندما يروا ويشاهدوا في موقع العمل أن زميل لهم قد توفى، أو زميل لهم قد تعرض لبتر في قدمه أو في يده أو إلى غيره، سيؤثر على الحالة النفسية وسيؤثر بطريقة مباشرة على الإنتاج والإنتاجية وحتى موضوع الكواليتي في الإنتاج. الأضرار التي لحقت بالصورة العامة والسمعة التجارية للمنظمة. نعم، من الأمور المهمة إنه الآن الشركة أو المصنع فقد سمعته، ولما يفقد المصنع سمعته نتيجة الحوادث والإصابات اللي بتحدث عنده، فبالتالي تظهر أو يعني بتصير سمعته في السوق التجاري أو السوق اللي يتعامل معه سيئة، وبالتالي قد يخسر الأوردرات ويخسر العقود اللي ممكن كان لو وضعه كويس كان حصل عليها ورفع من أرباحه ومردوده المالي. تكلفة توظيف وتدريب عمالة مؤقتة وبديلة حكيناها، تكلفة الإجراءات العلاجية حكيناها، فقدان الأرواح المعنوية وفقدان الموظفين من أعمالهم الإنتاجية من أجل التحقيق. نعم، العمال لما بصير في حادث، الحادث راح يكون في شهود، الشهود منهم العمال، فبالتالي أنا راح أوقف العمال عن العمل مشان أسمع آرائهم، أسمع شو اللي صار، ماذا حدث، كيف حدث الحادث، كيف حدثت الإصابة، إعداد التقارير، موضوع الزيارات إلى المستشفى وزيارات المندوبين الشركة للمستشفى والوقت الضائع الذي سيقوم فيه موظفين الشركة أو المصنع وغيرها من الأمور، بالإضافة لحضور إجراءات المحكمة إذا صار فيها قضاء بين العامل وبين المصنع أو الشركة. إذن الموضوع كبير جدا، وهذا الموضوع يستدعي أنه نحافظ على مستويات جيدة من السلامة والصحة المهنية حتى نبتعد عن كل هذه الأمور وكل هذه التكاليف التي تؤثر على الشركة وتؤثر على دخل هذه الشركة، بالإضافة إلى تكاليف إضافية مترتبة على العمل الإضافي لإنجاز عمل معين وخسارة في دخل عائلة المصاب، هي من التكاليف الغير مباشرة. يعني العامل عندما يتعرض إلى إصابة سوف يفقد دخله، وبالتالي سيبعث يعني الروح المعنوية السيئة في نفسه وفي عائلته، حتى يعني المستوى المعيشي للعائلة راح يختلف، ضغط نفسي عائلي، فالموضوع حساس جدا وتكاليف جدا مهمة قد تترتب على الحوادث والإصابات. يضف إلى ذلك موضوع الأضرار التي قد تلحق بالمنظمة بسبب الحوادث والإصابات، اللي هي موضوع الإضرابات العمالية، والكل يعرف أن الإضرابات العمالية لها تأثيرات قوية جدا على الشركة
وقد تصيب خسارة كبيرة للشركة وخسارة كبيرة في الإنتاج، وبالتالي أيضا سمعة سيئة للشركة. إخوانا الأعزاء، نكون قد أنهينا الجزء الأول بحمد الله وشكره من موضوعنا إدارة السلامة والصحة المالية، ونلتقي إن شاء الله في الجزء الثاني من هذه المادة قريبا إن شاء الله. كل الاحترام للجميع، وسعدت بلقائكم، وشكرا لكم ولإصغائكم.